ضرغام ما شاء الله. يمه فدوه، يمه لا تبكين، عمري انت عمري. اعطيني عصير، اعطيني عصير. صح حبيبي، انا حبيبي حبيبي. ضرغام، ايش قاعد تسوي انت؟ ايش قاعد تسوي؟ شنو هاي قاعد تخبل؟ الحمد لله والشكر، هذا كله بدعوات الجماهير ومساندتهم لنا، وان شاء الله القادم يكون افضل. ثلاث مباريات انت ما شاء الله من الافضل. الحمد لله والشكر، وان شاء الله اطمح للافضل. يعني الله يعين البحرين لو عمان. والله اي واحد يجي هلا به. اي والله. عين غطا وعين فراش. اي اكيد، جاي تنطيك. حبيبي. بابا بابا بابا. يلا طلعني طلعني طلعني، قولوا bye bye. يلا bye bye، سوي بوسه بوسه. التوفيق ضرغام، شكرا عزيزي، شكرا حبيبي. الحين افضل لاعب ايمن. اوه يقول اريد مشعل. حبيبي. والله راهنت عليك، قلت لهم اذا فتحت رجله راح تفتح، وفتحت المباراة طافت وهسه فتحت. حلو يا حبيبي، الف مبروك. الله يحفظك، بارك فيك. تستاهل. لا هذه ترفعها. الحمد لله. انت تدري الجمهور اكثر واحد انت مضغوط. الحمد لله والشكر، اكيد يعرفون انه شوف، ما اقول لك الكل، لكن الاكثرية يعرفون عند ايمن. الحمد لله والشكر، قدرنا نفرح هذا الجمهور اللي حاضر من 8 صباحا، الجمهور البر ايضا، الشعب العراقي هاي فرحته. لعبنا امام منتخب محترم، المنتخب القطري. مرتب. hard luck لهم، اكيد مباراة كانت صعبة، لكن الحمد لله والشكر قدرنا نحقق النتيجة وهي الاهم والبلوغ النهائي. انا دائما اقول ايمن والله 70% ينزل كرات، هذاك اليوم يمكن شفت اللقاءات والنقاشات، ولكن ما وراه نشأت اكرم نفس قبل يصنع له. شوف البركة، الحمد لله الشباب تطور الان. اكيد الحمد لله والشكر، البركة بالموجودين، اكيد المايسترو طبعا التحية له. الحمد لله والشكر قدرنا نحقق النتيجة، نفرح هذا الجمهور. اكيد شوف انت تلعب منتخب، اكيد تتحمل ضغوطات، تتحمل ناس سلبيين، لكن واحد يباوع للامام. زين انت وصلت نهائي وحاط ثلاث اهداف، ما تعطيني هاي؟ خذها لك، روحي لك. بعد روح. زين رسالة الى لا باخذها راح اردها لك. شو اقول؟ اعطاني هديه. اسمع، رسالة الى الجمهور. حيوا ايمن، يلا ايوه يلا. اسمع ايمن، رسالة الان، الماكينة لا تقف ارجوك. اكيد اكيد لا تقف، والحين الدوري القطري هم ما تقف. توفيق، شكرا. يلا مع السلامة، خلاص روح. شبت اعطاني اياها يا جماعة، ايمن يبي ياخذونها مني. هذه الاجواء ما اقدر.